افترينا هواي حتى تونسنا. ها حيدر، لا هاي الدراجة ما ادري ايش بيها، ايش بيها؟ ما تكض brake، كض brake، مو هذا البيت، كض brake، خرب. لا، اخ. شنو هاي؟ وينه؟ وين حيدر؟ نسيت ما اعرف يسبح، بس لا غرق بعد ما اقدر اطب ليه. لا، خل اروح بسرعة اجيب منقذين. ذاك ذاك ولك غرق، بس خلنا نروح اجيب ناس بسرعة لان ما اقدر اشيله. لا لا يا الله راح يغرق. اوف يا الله، هسه ويا نلعب؟ كان عندي بس صاحب واحد حيدر، كنت العب وياه 24 ساعة، هسه مات. الله والله حرامات، والله لو كنت اعرف اسبح. يا الله والله ضوجي، صاحبي مات. شنو هاي؟ حيدر جابك هنا؟ ما تحكي، وين رايح؟ ايش في هذا؟ خل اروح وراه.